Yeah. Oui. Mon histoire DJ خطير. ديدو بغدادو. عصام ارتيستو. عبدو كي. اها. Yeah. Come on, come on, come on. المعيشة ظلمي أخويا إضافة نتوما عادي القميمة اللي ربتني نايا من صغري كنت الشيء اللي بغيتها من قلبي ومن دمي الشرف تاعي كنت jamais هذا عيبوا عليا مع اللي كيكون قلتو يعطيه هذا ايام وجو عندي تقولوا فيك الفايدة على بالي بلي تقصتني هاك شادة شالو عليا normal حياتي ما عندي زهر نشوف فيها cauchemar راني حاحر عليك سوفيت لكم ولا جيت وصلت حتى اللي جيت أسامة راني جيت قسم السلام المحبة والوئام بصح بيناتهم فساد تنتشر بين العباد. اها يا شفت باللي ناسنا عندش التخلف والعقلية تاعنا يسألوا التكلف. اها yeah. عبدو كي. Come on, come on. كانوا عندي ولدية كانت فيا نية ضربت مينات خلطت عليا زيد خمك يا واحد تلقى حبيبي حافي فيا طريقتي كنت عليا اللي كنت ماشي معاه بالنية كل عطيته فيا قلت له هاك كيري عليا عقلية راها دور سلك منها غير اللي عطاها في بابور. Yeah, oui, لا راب راب. مني ما كيفاش نعبر في مع روحي ومدر قالت انا بقى في الفاس وقالت لي الخير وقال لي voilà ton bonheur. Situation familiale ما تحسب كل les moments jamais يتفاساو. Imaginez بابا تحارب على ولد صغير قالت الدكتور خدني primaire ماتت في البيت وكيشوف مع ولد صغير. Yeah, oui, عبدو خاطر جديد جديد.